Salam alaikum, إذا نرجعوا la série d'exercices le cours de mouvement de rotation ونمشيو l'exercice 4 نعاود نشرحو لأن بزاف فيكم اللي ما فهموش question 3. Alors une montre possède deux aiguilles. نعاودو les deux questions الأولين. 1. Déterminer la vitesse angulaire de la grande aiguille d'une montre. Alors فاش كنقولوا la grande aiguille هي l'aiguille des minutes. Alors باش نحدد انا la vitesse angulaire alors كنعرف انا بان هاد لا غروند ايغوي ولا ليغوي دي مينوت انها كتكمل دوره كامله يعني ان تور. الوقت باش دير ان تور سي 1 اور. alors فاش كنقول انا الوقت باش تكمل ان تور راه هي لا بيريود. alors شنو عرفنا حنا لا بيريود؟ هي قلنا لا دوري بوغ افيكتوي ان تور. alors هذه راه هي لا بيريود هي اللي نقدر نسميها تي. alors الا كنت عارفه انا لا بيريود نقدر نعرف لا فيتيس اونغولار. alors كنعرفوا حنا بان لا بيريود est égal 2pi divisé par la vitesse angulaire. alors نجبد دابا لا فيتيس angulaire c'est 2pi divisé par la période. alors كنعوض 2pi divisé par la période c'est 1 heure. 1 heure سي نحولها لسكوند c'est 3600 secondes ونحسب هاد لا فيتيس angulaire وكنلقى 1,75 fois 10 à la puissance moins 3 radians par seconde. ولا نقد نخدم لا ديفينيسيون ديال لا فيتيس angulaire. alors كنعرف انا بان لا فيتيس angulaire c'est delta theta divisé par delta t. alors هنايا delta theta c'est un tour c'est 2pi radians divisé par delta theta. alors باش تدور بهاد 2pi راه خصها 1 heure. alors 1 heure كنحولها للسكوند راه بحال خدمت بلا بيريود بحال خدمت بلا ديفينيسيون ديال لا فيتيس angulaire. même chose بالنسبه لكيسيون 2 déterminer la vitesse angulaire de la petite aiguille. alors فاش كيقولوا la petite aiguille c'est l'aiguille des heures كنعرف انا بان l'aiguille des heures راها كتكمل ان تور في 12 heures. alors هاد 12 heures هي لا بيريود يعني لا بيريود راه الوقت باش كتكمل ان تور. كنعرف بان لا بيريود c'est 2pi divisé par oméga. alors oméga c'est 2pi divisé par la période. عندي لا بيريود غادي نعوضها ب 12 غادي نحولها للسكوند هي 3600 وغادي نحسب. alors بالنسبه اللي كيسولني هاد بي فاش كتكون عندي هنايا واش كنعوضها ب 3.14. alors من الاحسن انك تستعمل لا فالور دو بي اللي عندك في الكالكولاتريس. يعني بغيتي تحسب 2 بي غادي دير 2 ودير شيفت ودير بي. alors فاش كتستعمل هاد لا فالور اللي عندك في الكالكولاتريس كتعطيك واحد يعني هاد لا فالور اللي كتلقى كتكون بلو بريسيز على لا فالور فاش كتستعمل 3.14. لو الا استعملتي 3.14 يعني الا دربتي هذا مثلا هنايا في 2 غتعطيك 6.28 يعني كتاخذ دو شيفر ابري لا فيرغول. ولكن ماشي مشكل تعوضها ب 3.14 ما غاديش يكون واحد الاختلاف كبير في لي فالور اللي غادي تلقى. alors هنايا 2pi divisé par 12 fois 3600. alors كتلقاو 1, الا خدينا جوج ديال الاعداد مورا الفاصله c'est 1,45 fois 10 à la puissance moins 4 radians par seconde. alors هنايا كون كانت عندك بلاصه هاد 4 هاد العدد الثالث يكون بلاصه 4 مثلا يكون 8. alors الا كانت 8 كتجي كتكتب لا فالور سي 1,46 كتزيد هنايا واحد. alors الا كان هذا العدد الثالث كبر من 5 كتزيد هنايا واحد كنقل من 5 كتخلي العدد نفسه. alors هادشي راه شفتوه في ترون كومان كيفاش تكتب اون écriture scientifique. ندوزو دابا الاهم الكاستيون 3 اللي بزاف ما فهموش. alors on choisit l'origine des dates à midi. à quel instant les deux aiguilles se superposent-elles à nouveau. alors à midi بطبيعه الحال راه هاد لي دو زيغوي كيكونوا منطبقين. alors السؤال هي فوقاش غادي يوليو منطبقين يعني شحال د الوقت باش يوليو منطبقين. بطبيعه الحال حنايا في هاد الحاله ديال اون مونطر راه باين فوقاش غادي يوليو منطبقين. راه حنا كنشوفوا الساعه بعينينا كنشوفوا بان راه كيوليو منطبقين مع 1:05. مي هادشي خصنا نبرهنوا عليه يعني خصنا نبينوه بالحساب. alors شنو غادي نستعمل؟ انا عندي لا فيتيس angulaire ديال هاد ليغوي دي مينوت و ليغوي دي زور. لو كنعرف بان هاد لي دو زيغوي عندهم واحد لو موفمون دو روتاسيون يونيفورم. علاش يونيفورم؟ لان لا فيتيس كتبقى كونستانت. الو الا كانت هاد لو موفمون يونيفورم ممكن انني نستعمل ليكواسيون اورير
يعني l'équation اللي كتجمع لي ما بين l'abscisse angulaire وما بين le temps. Alors بالنسبة لهاد l'aiguille des minutes, alors pour l'équation horaire, θ minute de t est égal oméga minute t plus θ0 minute. Même chose بالنسبة l'équation des aiguilles des heures. Alors هنا يعطوني l'origine des dates à midi, يعني t est égal 0 à midi. Alors à t est égal 0, θ0 minute et θ0 d'heure est égal 0. Alors شنو بقى لي؟ بقات لي هاد la relation هاد. Alors شنو بغيت انا؟ بغيت نحسب لو طون تي. Alors باش نحسب لو طون خصني نلقى واحد العلاقه اللي كتجمع لي ما بين θ minute و θ heure. Alors θ minute يعني هاد لونغ اللي دارت بها هاد ليغوي دي مينوت، و θ heure هي لونغ اللي دارت بها هاد ليغوي دي زور. لان هاد العلاقه اللي كتجمع ما بيناتهم هي اللي ما فهمتوهاش. لو هنايا رجعوا لهاد لا فيتيس اونغولير. هاد لا فيتيس اونغولير ديال ليغوي دي زور الا قارنتوها مع هاد لا فيتيس ديال ليغوي دي مينوت راها صغيره عليها بزاف. يعني هاد ليغوي دي زور راه كدور بواحد لا فيتيس اللي هي صغيره بارابور لهاد لا فيتيس اللي كتمشي بها هاد ليغوي دي مينوت. يعني هادي فاش غينطلقوا دابا من 12 وفاش غينطلقوا يبداو يدوروا، راه هاد لا فيتيس ديال يعني هاد ليغوي ديال مينوت غدور بواحد السرعه اللي هي كبيره. يعني ما عمر ما غادي تلحق عليها هاد ليغوي ديال دي زور ويعاودوا يتلاقاو في الدوره الاولى. ديال الحاله الوحيده اللي يعاودوا يتلاقاو فيها هي ان هذه تدور بواحد لونغل، يعني هذه نسميها باغ اكزومبل تيتا، ان هاد ليغوي ديال المينوت انها تكمل الدوره وتعاود تلحق عليها، يعني تعاود دير هاد لونغل هاد تكمل الدوره وتعاود تلحق على ليغوي دي زور. يعني كنكتبوها علميا هي اللي كنكتبوا تيتا مينوت شنو كتساوي؟ خصها تساوي تيتا اور، يعني هاد الزاويه اللي دارت بها هاد ليغوي دي زور بلس دو بي. يعني هادي ديال المينوت راه دارت بهاد الزاويه حتى هي، ولكن زادت عليها دو بي باش تعاود تلحق على هاد ليغوي دي زور. الوغ بحال الا كنتي نتا وشي صاحبك كتجريو في واحد التراجيكتوار اللي هو سيركولار، هو عنده واحد لا فيتيس اللي كبيره، الوغ الا بقيتي نتا بلا فيتيس ديالك اللي صغيره على لا فيتيس باش غادي هو، راه ما عمرك ما غادي تلحق عليه. يعني الحاله الوحيده اللي غادي تعاودوا تلاقاو فيها هي الا كمل هو الدوره الاولى عاود لحق عليك. غاد كمل الدوره الاولى ولحق عليك، هي اللي كنكتبوها بحال هكا. الا فهمتوا هاد لا غولاسيون صافي ما بقى لنا والو، غير نعوضوا دابا تيتا مينوت غنعوضوها باوميغا مينوت فوا تي، و تيتا اور غادي نعوضوها باوميغا اور فوا تي بلس دو بي، وكنقلب على تي. الو غادي نعمل بتي سي اوميغا مينوت، هادي غنردها لهاد الجهه موان اوميغا اور est égal دو بي. alors t est égal دو بي divisé par اوميغا مينوت موان اوميغا. الا حسبنا غادي نلقاو تي تيغال 3915 تقريبا سكوند. لوغ هادي هي 1 اور، الوغ 3600 هي 1 اور، غتبقى لي 300 هي 5 مينوت 15 سكوند. الوغ هنا كنبداو الحساب تي تيغال 0 مع 12، يعني غادي يتلاقاو من بعد ساعة و5 دقائق، يعني غادي يتلاقاو مع الوحدة و5 دقائق. لوغ الا بغيت هادشي نعرفو واش عندي صحيح، لو قلنا غادي يتلاقاو كنعرف انا بان راه غادي يتلاقاو مع الوحدة و5 دقائق. الوغ الا خدينا الوحدة و5 دقائق، يعني هاد التيتا شحال غادي تكون هاد ليغوي دي زور شحال قطعات، يعني الزاويه اللي دارت بها هي بي سور 6. الوغ هنايا الا عوضت بي سور 6 وحسبتها، يعني تيتا مينوت هي بي ديفيزي بار 6 بلس دو بي، الوغ هي 6,8 غاديون. الوغ غادي نجيب انا هاد تي، خصني نعوضها هنايا ونحسب اوميغا مينوت فوا هاد تي، وخصني نلقاها تقريبا 6,8 غاديون باش نعرف راه هادشي عندي صحيح. الوغ الا عوضنا هنا اوميغا مينوت هي 1,75 فوا 10 على بويسونس موان 3 فوا تي. الوغ تي قلنا يتلاقاو في 3
3 يعني في 1 اور غادي نحولها لسكوند هي 3915. الوغ الا حسبت راه غادي تعطيني تقريبا 6.8 غاديون، يعني هادشي راه صحيح. دابا الا طرحت عليكم سؤال وقلت لكم فوقاش غادي يتلاقاو هاد لي دو زيغوي المره الثانيه، يعني لقينا بان المره الاولى غادي يتلاقاو في ساعه، يعني من بعد ساعه و5 ديال الدقائق. الوغ المره الثانيه فوقاش غادي يتلاقاو؟ لو غيتلاقاو المره الثانيه الا كانت هاد تيتا مينوت، يعني الا دارت جوج دورات، دارت الدوره الاولى وتلاقاو في المره الاولى وعاودت دارت الدوره الثانيه وعاد غادي يعاودوا يتلاقاو. الوغ هاد دارت الدوره الثانيه شنو كنكتبوها؟ تيتا مينوت est égal θ heure plus 2 fois 2 pi، يعني جوج دورات، دورة هي 2 بي، جوج دورات يعني 2 fois 2 بي. ونعاود عاوتاني نعوض ونعاود نحسب، غادي نلقى يعني شحال خاصني نلقى. حنا كنعرفوا راه غادي يعاودوا عاوتاني يتلاقاو مع 2 و10 دقائق، يعني خصني نلقى هنايا 12 heures 10 minutes. وفوقاش عاوتاني غادي يعاودوا يتلاقاو المره الثالثه؟ الوغ المره الثالثه غادي نضرب في 3، يعني هذه غادي دير هاد لي كبي دي مينوت غادي دير 3 ديال الدورات، يعني غادي نضرب في 3، يعني غادي يبداو يتلاقاو كل مره كانت تيتا مينوت اي ايغال تيتا اور بلس كا فوا 2 بي. الوغ شنو هي هاد كا؟ كيقد ياخد 1 2 3 4، يعني كل دوره غادي يعاودوا يتلاقاو، يعني من بعد كل ساعه و5 دقائق غادي يعاودوا يتلاقاو. الوغ غيعاودوا يتلاقاو في الوحده و5 دقائق، الا زدنا عليها ساعه و5 دقائق غادي تعطيني 2 و10 دقائق، عاودنا زدنا عليها ساعه و5 دقائق غادي تعطيني 3 و15 دقيقه، يعني هاد لو موفمون راها بيريوديك، غيبقاو يتلاقاو كل بيريود. هاد البيريود هي 1 اور 5 مينوت. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين، عاودوه دابا غير بشويه وراه غادي تفهموه مزيان. الوغ نزيدكم واحد التمرين بحالو ونخليكم تخدموه. بالنسبه للexercice, deux satellites S1 S2 tournent dans le même sens autour de la Terre sur deux orbites circulaires coplanaires et concentriques. يعني هنا غادي نعتبروا جوج ديال الاقمار اصطناعيه كيدوروا على الارض في نفس المنحى، عندهم دي زوربيت سيركولير يعني مدارات دائريه، كوبلانير كينتميو لنفس لو بلان، و concentrique يعني عندهم même centre هو le centre de la Terre. Alors les deux satellites supposés ponctuels ont les vitesses angulaires. عطاونا les vitesses angulaires ديال هاد لي ساتيليت اللي اعتبروهم ponctuels يعني صغارين بزاف بارابور لي ديمونسيون ديال لا Terre. Alors عطاونا les vitesses angulaires ديالهم. On choisit l'origine du temps, يعني t est égal 0 في l'instant où les deux satellites sont portés par le même rayon de la Terre. يعني t est égal 0 راه هاد لي دو ساتيليت كاينين على نفس المحور، ولا هذا هو لو غيون دو لا تير، يعني ها هو لو غيون دو لا تير، هاد لي دو ساتيليت على نفس المستقيم. Alors la question, au bout de quelle durée t les deux satellites seront-ils à nouveau côte à côte? Alors يعني شحال الوقت اللي عاوتاني غادي يوليو هاد لي دو ساتيليت واحد قدام الاخر؟ يعني غادي تحسبوا تي بنفس الطريقه اللي قبل، اذا نحسبوها ونشوفوا التصحيح من بعد.